الموسيقى ما عمرني قريتها، تنقرا تنقلب sur internet les vidéos sur internet surtout و les cours، donc ما يمكنش ليا نقول انني قريتها vu que غير كنشوف وصافي، كنتعلم selon le besoin اللي عندي sur place à chaque fois. ما اختاريتش الموسيقى وما اختارتنيش حتى هي، غير كنت باغي واحد le solo بالضبط نلعبو ديال Avenged Sevenfold سميتو Clairvoyant Disease ديك الساعة في 2010، وقلت الا لعبت هذا راه صافي كان حلم بالنسبة لي انني الا لعبتو صافي راه ما بقيتش مازال غادي نلعب، غير شي حاجة passagère. Du coup j'ai une fois لعبتو لقيت راسي une chose en entraînant une autre، لقيت راسي في 2018 مازال كنلعب الموسيقى، donc c'est comme ça. En fait, c'était l'une des causes علاش كاع تعرفت على نضال. يعني ça a commencé par le fait que Nidal بغا يدير le groupe. C'était The Whispers. Oui, en 2010. Il m'avait proposé d'être la chanteuse du groupe وتما كيفاش تعرفت على نضال. ها بزز. Faut le préciser، ها بزز. ما قبلت لي في ال groupe ها بزز. Si tu veux, oui. Donc, إلا جيتي تشوف كاع les sujets اش كنهضرو كتكون ديما une cause derrière، يعني soit شي حاجة ديال soit l'environnement soit la paix. المهم y a des valeurs اللي ضروري يكونوا كاينين. حنا on essaie de faire passer le message ب la musique. Donc je trouve que la musique est parmi les moyens les plus efficaces باش دوز message لشي واحد. شي genre كنلعب الصراحة aucune idée، كنلعب parce que عرفتي دوك la chair de poule، هادشي اللي كنتبع c'est tout. C'est que كنلعب un truc كتعجبني une mélodie وكانوا شي فيلمات داتني puis c'est tout، تقدر تخرج داكشي. Le truc c'est que l'album ديال Towards Infinity راه ما اختاريتش انا انه يكون cross genre، ها جيت ودرت puis كاين كل مرة واش صافي. Oui. ماشي كلشي. بزاف. Sérieusement والله الا بزاف. Oui. وكاين كاينين des fois كيكومبوزي شي حاجة اللي impossible نغنيها. Oui, c'est vrai. ولكن des fois il me prouve le contraire، يعني je peux faire داكشي. Des fois راه ميمكنش، الا خصو شي voix ديال شي راجل ولا شي حاجة. داكشي علاش دايوغ كتلقى بحال Rising Soul كتلقى une chanson blues فيها دايوغ حسام مشكور ولد خالتي، وكاين العباقرة اللي خرج y a quelques jours في زكريا الراودي حتى هو، وكاينين d'autres personnes تا هما يكونوا في الالبوم. غير كنحاول ما عرفت كتكون عندي واحد la vue d'ensemble ديال la chanson قبل ما تسالي يكون produit final، كنحاول نلقى اللي غادي تكون من غادا مع la chanson بالضبط. هذيك تيكون surtout suite des débats مع الدراري صحابنا ولا بيناتنا، وتيكون داكشي تيكون des fois des débats très profonds تياخدو des heures et des heures. مع الوقت كيكونوا des arguments، كتلقى contre-arguments، كتقلب كتستافد شي حوايج اللي انت t'en es pas conscient، كتعيشهم كل نهار ولا كتشوفهم كل نهار وما كتسوقش tout simplement. وفاش كتجي تختار un sujet كيجي بوحدو، tu choisis pas، كتقول comme quoi الناس خاصهم يعرفوا هاد les sujets حيت راه ça peut pas continuer comme ça. دوك les moins intéressants بالنسبة لينا وصافي. ماشي غير ماشي intéressants، كاين des tabous dans la société qu'on peut pas aborder. يعني peut-être كون كنا في برا ولا شي حاجة نقدروا نديروهم، ولكن في المغرب les défis اللي كاينين اننا le fait que كاينين في المغرب. براسو c'est un défi. يعني خصنا نديرو شي حوايج اللي déjà المجتمع ديالنا ما كيقول لكم quoi بحال شي تفاهات ولا شي حاجه، alors حنا بالنسبة لينا الموسيقى ماشي شي حاجة تافهه. كاين عاوتاني ال défi ديال الوقت، يعني اي projet بديناه خصنا بزاف الوقت، كتلقى راسك بين الخدمة و le quotidien ديالك، يعني ما كاينش الوقت assez باش تعطي اكثر في هاد ال domaine. Ça dépend des jours. كل disque اشنو كاين اللي، ولكن surtout je me base sur le feeling. والله تنجي نسمع le truc، انا ما حد كي صافي كنتبلوكا، نسمع شي حاجة énorme، surtout كتكون كومبوزيتيها نتايا، كنتصدم انايا بعدا، انا هو الاولاني قبل ما يسمعوها الناس. وكنحاول ديك الساعة نخدم ال disque، نلقى فيه des parties، des suites، des transitions، وهي غادا هكداك حتى كتخرج la chanson. بالنسبة les paroles، تتلقى براسي بزاف ديال les surprises فاش كنعطي لهاجر les paroles. غير باش تعرفوني، ما كنسمعش la chanson les paroles، en tout cas ما كنسمعش les mélodies ديالهم حتى كتكون كملات la chanson وجابتهم ليا، donc حتى انا كنلقى des surprises تماك براسي. défi في الموسيقى هادي الا قلتها ما بقاتش surprise في الاخر. ماشي on va pas dire في المغرب، mais les instruments اللي كاينين في المغرب، ماشي الموسيقى بالضبط ديال اللي في المغرب، حيتاش الموسيقى كاينه différence بين ديال la radio وكاينه ديال الموسيقى اللي كاينه sur internet، اللي ما عندهاش بعدا ديك la durée ديال la radio تاع 3 minutes. C'est que تحس براسك بحال انت tu voyages في la chanson، ماشي كتسمعها uniquement juste pour écouter وكتزيد. كنشوفو les avis ديال nos amis proches، انت منهم d'ailleurs. العباقرة هما دوك الناس qui critiquent juste pour critiquer، alors que كيشوف مثلا بحال اشمير صافي شي deux ولا trois mois، انايا كنجلس environ شي c'est incalculable، شي 15 heures ولا 14 heures par jour، ما كنعش 48 heures d'affilée، ainsi de suite. وهكا وكتجي تلوح la chanson، كيعطيو des critiques juste pour critiquer، ماشي كيعطيك un avis اللي يكون constructif، انت غادي تقول ah oui il a raison في هادي ولا هذا. وما كايناش العباقرة، حنا داك la chanson ماشي غير على الناس الموسيقى، يعني ماشي on vise quelqu'un بالضبط ولا شي حاجه. يعني فيما مشيتي كتلقى شي عبقري ضروري يهضر، يلوح لك شي هضره، يقول لك انت راه شي تتعرف، راه ماشي هو هذاك، انني عندي الحق، alors هو ما عرف والو، il parle pour parler وباش يبان قدام الناس وصافي. يعني فيما مشيتي اي domaine غادي تلقى فيه ضروري شي عبقري، و je suis sûre que كاع الناس armée العباقرة. كاع الناس اللي كاينين ضروري يعرفوا شي واحد قريب ليهم ولا بعيد اللي عبقري. Parmi les choses، هما الناس اللي كيسمعوا لينا وكيشجعونا، يعني كيعاونونا، vu que les moyens اللي عندنا ماشي شي حاجه، on est deux personnes و le travail est énorme derrière les albums، les chansons اللي كيتلاحوا. يعني tout ce qu'on demande، c'est que الناس اللي دايرين بينا واللي كنعرفوهم واللي يلا غادي يعرفونا يشجعونا باش نكملوا في هاد la voie. يكونوا surtout ouverts d'esprit في الموسيقى، حيتاش surtout que l'album فيه des genres مخلطين شي شويه، خاصو يولي يدير un pas vers un autre style، حيتاش حتى انا au départ كنت كنسمع un ou deux styles uniquement، mais فاش بديت كنحاول نسمع الحوايج اخرين، لقيت que كل style عنده une façon intelligente باش نكومبوزي، وفيه des petits trucs complexes خاص حتى هما tu dois les maîtriser. وهذا الشيء علاش. هذاك ماشي choix، يعني حنا ما كرهناش كون زعما بقاو le groupe كيما كان، حيتاش دابا راه الخدمة كثيرة على deux personnes. هو بعدا كيدير بزاف ديال الخدمه، انا باقي تنغني وتنكتب les paroles، mais هو il doit composer بزاف تاع les instruments اللي ماشي بالضرورة تيلعب عليهم كاملين. يعني كون كان un groupe فيه bassiste، batteur et cetera، كون كان شي حاجة peut-être que كان شي حاجة احسن. C'est vrai، ما كرهتش، ولكن الا درتي بحال هكذاك، déjà طحنا في هاد des problèmes avant، c'est que ديك la synergie اللي كاينه في le groupe كتهرس، وتتلقى surtout كاين un manque de sérieux وما كايناش l'autodiscipline، ainsi de suite. راه اللي شاف هاد الفيديو غادي يفهم، il va savoir de quoi je parle. هذا problème كبير عندنا في المغرب. كاينين ناس قلال، ولكن la plupart ما بقاوش في اكادير، donc on fait avec ce qu'on a وصافي. وكاين عاوتاني حنا بعدا à deux، je suis sûre que هو ما عنده فين يهرب، انا ما عنديش فين نهرب. الاخرين يعني يقدر يخدم ولا شي حاجة في شي بلاصة بعيدة ولا يمشي يقرا، كيبقى لك واحد le poste vacant، صعيب باش تلاقي شي واحد اخر اللي غادي يجي يكمل معاك في le même style. Surtout في اكادير اللي déjà عندكم شغل limité. حبس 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 ولدي، مازال مازال ال disque. أقصى من.